Yo, what's up tout le monde? مرحبا بكم الكل، c'est Draco and welcome to another motherfucker video, man. What's up guys? شنو حوالكم الناس الكل؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. So قبل ما نبدا الفيديو هذا، نحب الناس الكل تمشي تفرقع على ال like button وتفرقع على ال subscribe button، على خاطر الفيديو هذا ياسر ياسر spécial. هو normalement كل نهار سبت ولا كل نهار حتى تهبط ال série المفضلة نتاعكم اللي هي Draco Mystery، اللي déjà طلبتوها مني برشا، ملايين طلبوها وقتاش ترجع Draco série. C'est bon، رجعت série، كل جمعه presque تهبط épisode. تلقاو ال link في ال description، playlist كاملة فيه presque les épisodes الكل مع Draco Mystery، so enjoy و full support. لكن فما événement مهم على الاخر السبت ولا حد هذاك علاش انا مانيش في نهبط épisode، اللي هو خلطنا ال 200,000، 200,000 مشترك، which is حاجة طيارة على الاخر. يعني تو chaîne YouTube عامله 200,000 abonnés، عامله بما يقارب 13 مليون ونص ولا 600 nombre de vues en total اللي يعملهم ابو فله في فيديو. اصعب 100,000 هي ال 100,000 الاولى، ال 100,000 الاولى و c'était من 2012 ل 13، 14، 15، 16، ما عرفتش قداش تخلط ال 100,000. بدينا وقت اللي كان اليوتيوب نكره presque، ما يعرف حد شو معناتها يوتيوبر، فاش تعمل، تلعب ولا تفرج فيك ولا تعمل فيديوهات على اليوتيوب، فاش قاعد تعمل، خدمة ما توكلش الخبز، خدمة فيها حتى شيء، يدي اختك من stream، اختك من اللعب en général، من ال gaming، يا ودي ما يتفرجوا فيك ثلاثة كعبات ساي ودرا شنو. هذا الكل ما عادش، وليت real job، ولات حقيقه، ولات à travers اليوتيوب انك تكون influenceur ولا content creator، انك تنجم تحقق احلامك وتعمل برشا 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 حاجات مزيانه. الحمد لله تو بفضلكم انتوما، بفضل ربي سبحانه، انه ال chaîne YouTube هذايا هي مصدر رزقي، so à travers ها نجمت نخدم مع les brands الكل presque worldwide اللي في ال gaming الكل، ومن اكبر les brands زاد اللي موجودين في تونس. À travers ال chaîne YouTube هذايا وصلت خدمت deux saisons تاع émission gaming في التلفزه، و émission زاد واحدة اخرى في التلفزه. وصلت خدمت في موزايك، برشا des interviews، برشا des articles، برشا sponsorats على l'échelle nationale و internationale. هذا كل grâce ليكم انتوما يا جماعه، grâce لربي سبحانه. En plus ال chaîne YouTube هذيا هي نتاعكم. So that's why ال 200,000 مشترك عندي ليكم 10 سيارات للربح. Juste حبيت نقولها وبرا، خاطر ديما العباد 200,000 والمليون، واه 10 كراهب، واه 5 كراهب، واه شريت لصاحبي his dream car، dream car SEAT Ibiza. قلت عليكم فماش 10 كراهب للربح، مش لا ابو فله لا ابو دراكوزا ويلي. Par contre عندي ليكم كادوات، par contre عندي ليكم كادوات. First of all, huge thanks لل Fnac. As you know اللي وليت dernièrement اللي انا ambassadeur نتاع فناك، اني نمثلهم في ال gaming وفي ال tech، وجيبوا les produits هذم، ما تجيبوش les produits هذم، ونحاولوا نحسنوا مع بعضنا في ال gaming community en général. So قلت لهم الو ل Fnac، خلطنا 200,000 abonnés، اش نجم تعطيني كادوات؟ بعد اخذ ورد وتليفونات وواتساب وايميلوات ونمشي ونجي وكل. Bon شوف، we did our best، اما كل شهر déjà ال Fnac قاعدة تعمل في effort ياسر كبير، quel que soit الفيديوهات اللي قاعد نعطيكم فيها انا على اليوتيوب والا من les événements اللي قاعدين يصيروا. تحضروا روحكم في برشا حاجات للربح. Les giveaways هما عندنا keyboard من عند White Shark، مشكورة زاده White Shark على giveaway هذوما، تلقاو ال link في ال description نتاع كل شيء. ال keyboard White Shark تلقاو زاده موجود في ال Fnac. ال mouse ال souris كيف كيف White Shark، 6 ماكروات RGB طيارة على الاخر ال souris. وعندهم ال social media، عندهم تيك توك White Shark Gaming، ولا اول مرة نشوف brand عنده تيك توك تعرف. وعندنا ال headset White Shark زاده RGB و prise jack وبرشا برشا حاجات اخرى، confortable على الراس، confortable على الودنين، وحاجه good quality. So ال pack هذا باش يكون للربح يا جماعه، الواحد فيكم نجم يربح pack كامل، clavier، souris و casque. باش يشارك سهل على الاخر، لازم يمشي الانستغرام تاعو يلقى post فيه انا قاعد نحتفل بال 200,000 اللي قاعدين تراو فيه تو. لازمك تفولويني انا، لازمك تلايك ال post وتفولوي ل Fnac. تنحط لكم ال link الكل في ال description. كي تدخلوا ال post فما les conditions، يلزمك تلايكي التصويره، تفولوي دراكو، وتفولوي ال compte officiel انستغرام تاع ال Fnac. So une fois تعمل هذوما الثلاثة تدخل automatiquement في tirage au sort، ونعلمكم bien sûr على الرابح كيف كيف sur انستغرام. يعني ما تنساش تفولويني باش هكاك نماركيو الرابح شكون باش يربح ال pack هذا White Shark. ما فيهش الكادوات، عندي لكم شيك كبير، شيك كبير من عند ال Fnac قيمة 100 دينار باش يكون الرابح فيكم، باش نكتبوا له اسمه لهنا. Voilà، 100 دينار من عند la Fnac يا جماعه، تنجموا تاخذوها bon d'achat، تشريوا بها اللي تحبوا ولا تزيدوا عليه وتزيدوا تشريوا برشا حاجات اخرين. فما برشا برشا des articles ياسر طياره. ننصحكم تعملوا طاله في ال description، تلقاو ال compte Facebook officiel نتاع la Fnac وتلقاو زاده الانستغرام officiel نتاع la Fnac. باش تربح ال bon d'achat هذايا والا باش تربح ال pack تاع White Shark، نعاود نفكر، تلقاو ال lien في ال description، تدخلوا الانستغرام تاعي، تلقاو تصويره انا فرحان بال 200,000، ال post هذاك تلايكيوه، فولويوني انا وتفولويو ال compte la Fnac، تدخل automatiquement في tirage au sort، تربح ال bon d'achat تاع 100 دينار والا تربح ال pack تاع White Shark. وان شاء الله العاقبة ل 250,000 و 300,000، زي نعملوا كادوات اخرى ما اكبر. So yeah، ça fait برشا وقت، برشا وقت باش خلطنا ال 200,000. تحسها 200,000 اخرى، كل 100,000 en fait تلقى اسرع من ال 100,000 اللي من بعدها. انا واحد من الناس فرحان فرحان على الاخر بال contenu اللي قاعد نعمل فيه، على خاطر قعدت في ال contenu اللي انا قاعد نعمل فيه. En fait ما حبيتش نسويتشي نعمل حاجات اخرى، genre ما حبيتش نسويتشي نعمل حاجات انا مانيش مرتاح فيهم ولا نعمل حاجات اللي فوق من قلبي. تعرف ça fait توا 6 7 8 سنين، ما نعرفش حتى قداش بالضبط انا على اليوتيوب، 7 8 سنين، راهو عباد كبرت مع ال chaîne YouTube هذيا. معناتها t'imagines 8 اعوام، يعني واحد يتبع فيك par exemple عمره 12 عام، توا عمره 20 سنه. نعرف نحسب مش بالرسمي، اللي عمره 20 ans بدا يتبع فيه توا عمره 28 سنه. وفما برشا عباد عرست وكبرت، معناتها ça fait plaisir على الاخر انه جيل كامل presque يتربى معاك ويكبر معاك. كي نجي نشوف statistiques تاع les chaînes YouTube تاعي، تلقى لي اكثر من 50 ولا 60% من اللي تبعوا في ال YouTube channel نتاعي الكلهم ما بين 18 24، عمرهم 18 عام و24 عام، وقرابات 30 هذول ولا 35% ما بين ال 24 عام وال 35 عام، يعني عباد كبار quand même. و juste 12% كهو عمرهم 13 ل 18 ولا 17، معناتها صغار، les mineurs. يعني اغلبية ال community اللي تبع فيا عباد كبار. وتشميز العباد هذوكم اذا ترجع بيهم التالي تلقاهم الناس الكل كبرت presque مع ال chaîne. برشا عباد تعرفني من قبل، برشا عباد كبار حتى يعرضوني في الشارع: ودراكول تو نتفرج فيك، je t'encourage كذا. Ça fait toujours plaisir يا جماعة اني نراكم في الشارع، في قهوه، في الكرهبه، في اي بلاصه، انكم ديما تشجعوا فيا وديما تعطيوني في positive power و vibes باش نجم نكمل نهبط فيديوهات على اليوتيوب. So غبت برشا مرات ورجعت برشا مرات، اللي خلى chaîne YouTube تطيح نوعا ما واللي خلى ال nombre de vues نتاعي يطيح زاد كيف كيف نوعا ما، خاطر مانيش قاعد نابلودي ب façon منظمه. يعني نابلودي مرة كل قداش، ومرة نابلودي مرة لا، بعد نضربها 3 جمعات وبعد شهر وبعد نهبط وبعد du coup هي بيدا دخلت في حيط chaîne YouTube، ما فهمت حتى شيء. لكن توا رجعنا presque vidéo كل جمعه نتاع دراكو ميستري، يعني كل نهار سبت ولا كل نهار احد، وبيناتهم فيديو خفيفه، quelque soit gameplay ولا فيديو نحكي فيها على موضوع معين ولا vlog ولا film making ولا review على حاجه. عنا la Fnac زاد كيف كيف قاعدة تعاون فينا، قاعدة تبوشي على الاخر في ال gaming community يا جماعه. So ننصحكم بالرسمي تعملوا طله تشوفوا les produits اللي عندها، من les figurines، من les mangas، الكتب، les produits تاع ال son، تاع ال gaming، les PC، les laptops وغيره، برشا برشا des articles طياره. وكان حتى تستحقوا اي حاجة مش موجودة في تونس ولا عند la Fnac وفيها طلب كبير وتحبوا نجيبوها، نجموا نجيبوها. Again guys، thank you so much، thank you so much for reaching 200 ألف مشترك. 7 سنين، 200 ألف، شوية شوية، malheureusement شوية par rapport لتونس و par rapport حتى عباد بدات بعدي وفتتني carrément، quelque soit في nombre de vues ولا في l'abonnés ولا غيره. لكن نتصور اللي ما عرفش يقعد الاسم، تقعد برشا memories، تقعد ما نعرفش، تقعد الغش على عجله مع كلاي، يقعد الشلهب زقط، يقعد المتشرد، تقعد بساطة challenge، ها يقعدوا فلوجيت، يقعدوا short movies، يقعدوا sponsors، يقعدوا 50 ساعة live stream، يقعدوا تونس جربة بالبسكليت، يقعد اليوتيوب Next Up، تقعد ال E3 اللي ما مشيتلهاش، برشا برشا memories في اليوتيوب channel هذايا. So I wanna thank you so much على ما احسن بالرسمي اعوام حياتي اللي عديتها معكم على اليوتيوب. ميرسي لكل واحد حط commentaire، حط like، حط dislike، ولا حط subscribe، ولا حتى حط unsubscribe. فما عباد سبحان الله. Huge thanks على الاخر شباب. قداش من مرة نخمم بيني وبين روحي نقول il est temps باش نبطل يوتيوب، c'est bon، يزاها كهو، طلع génération جديدة بعدي، الدنيا تبدلت، فري فاير، GTA RP، فورتنايت، ما عادش on dirait كبرت واحد ولا راجل عزوز، what the hell. So. نقول ساعات نبطل، c'est bon، بابور يزفر، معناتها ما est-ce que je peux offrir اكثر، معناها اكثر من اللي انا عطيته. معناها كيو على اول واحد عمل شنو هكاك، راهو عندنا برشا ذهب في الحكايه. لمحه صغيرة اللي نعطيكم، presque يظهر لي اكثر YouTuber عندي short movies من قبل، من ال Watch Dogs 1 لل Watch Dogs 2، True Definition of a Gamer، من فيلم انترنت، من برشا برشا، خمسة يظهر لي ستة short movies، gameplays، من live streams. قبل في ال live stream كي كانوا عندي 40,000 abonnés، وصلنا presque 3000 ولا 3200 عبد يتفرج. تعرف معناتها 3200 2015 ولا نعرفش قد ايه، حاجة énorme، مش normal، بالرسمي حاجة واه، 3000 تقول partie derby ولا. لكن ساعات يجوني des messages ويعرضوني عباد في الشارع: دراكو، keep it up، كمل في فيديوهاتك، كمل في دراكو ماستري، كمل في ال gameplays، دراكو نسمع فيك في موزايك، كمل كمل، vas-y. تلقى l'encouragement تاعكم انتوما اللي يخليني ديما à chaque fois نحاول نكمل القدام ونحاول اني ما نبطلش، خاطر برشا عباد تقول لك تي قديم، شكون مزيد تفرج فيك، برا vas-y بطل. وتلقاه مثلا ما نعرفش، سبحان الله، ما يعجبوش content نتاعي ولا حاجه، لكن I understand معناتها على الاخر. اما تحسها يوتيوب ولات tellement culture فيا، معناتها ولات حاجة ما تنجمش تنحيها. ما تنجمش انت كل يوم ما تفطرش ولا ما تشربش ماء، ولا même si فما عباد ما يشربوش ماء، ما يفطروش كل يوم، اما تحسها ça fait partie de ta vie، ما عادش تنجم. معناتها t'imagines انت نهار c'est bon، تحط هاي chaîne YouTube à vendre، تبيعها، ما عادش قد ايه، كاو ciao bye. نجمش واحد نجمش ينحي خشمه من وجهه، معناها عرفت كلي. So again, huge thanks guys. نوعدكم the best of the best. إن شاء الله دراكو ميستري is coming on force. Exclusive news اللي هي فما short movie قاعد يحضر. Short movie، نعطيكم synopsis صغير. Short movie يحكي على ال gaming، يحكي على قصة عشتها، على حكاية véridique، على حكاية صحيحة، على حاجة mind blowing على الاخر. ما حبيش نزربها ونهبط، وهو يقول لك بيتر ماكينا اللي هو my idol في ال film making يقول لك done is better than perfect، لكن ساعات perfect is better than done. So عندي برشا ما فيديوهات، ما نحبش نرجع عندي برشا ما des short movies، اما ما نحبش نرجع ب short movie هكا plus ou moins qualité، ça va pas. نرجع ب short movie complet complet، تصوروا ب ARRI Alexa ويتعدى في السينماوات ويتعدى في برشا بلايص. So yeah، هذه كانت ال exclusive news. Again، merci beaucoup يا جماعة على 200,000، road ل 300,000، ل 400,000، 500,000 وللمليون. So فرقع، smash smash that subscribe button guys. برشا giveaway جايين في الثنيه، خلينا نخطوا ل 10,000 like. حطوا لي في les commentaires حبكم، بارتاجيو حبكم، بارتاجيو ال opinions نتاعكم، بارتاجيو حتى كرهكم، message، بارتاجيو حتى حاجه، اي حاجة تحب تبارتاجيها معايا، ولا اي حاجة عشتها معايا، ولا اي حاجة ماركيتك معايا انا، خاطر برشا عباد يجوني يقول لي دراكو وقفت معنا وقت اللي عندنا دفارات، وقت اللي عندنا حاجات صعيبه، وقت اللي عندنا كذا. عملت برشا speeches تاع motivation. انا ال YouTuber التونسي الوحيد اللي تعديت في ال TEDx. اكتبوا TEDx دراكوارت وتلقاوني في ال chaîne YouTube اللي فيها 22 مليون. وانا التونسي الوحيد اللي كانوا عندي برشا awards: 2014 TWA، من 2016 best gaming YouTuber، 2017 كيف كيف best gaming YouTuber، وال YouTube Next Up. ال YouTuber التونسي الوحيد اللي استدعته الناسا باش يمشي يصور vlog لكن ما خديتش الفيزا. ال YouTuber التونسي الوحيد اللي استدعته Ubisoft لل E3 لكن again ما خديتش الفيزا. وال gaming YouTuber التونسي الاولاني اللي تعدى من اليوتيوب للتلفزه بعد السلام مسيو. وال YouTuber التونسي الوحيد اللي بدينا les gaming setup وال gaming rooms، my best gaming setup، my best gaming room. كان عندنا record في اطول live stream في North Africa اللي هو 50 ساعه. برشا vlogs، برشا film making، وبرشا gaming. ありがとうございます، merci beaucoup، شكرا جزيلا الناس الكل. نوعدكم ان شاء الله باحسن content تنجموا تراوه. نقول لكم merci d'être là، quel que soit ساعه، شهر، عام، 5 سنين، 7 سنين. فما عباد since the beginning لتوا موجودين لهنا. نحب نقول لكم special thanks وتحياتي and see you guys in the next video. Bye bye.